Bonjour mes chers élèves et bienvenue dans une nouvelle séance. اليوم غادي نديرو les exercices ديال الدرس اللي شفنا ديال le lexique les gentilés. Je m'entraîne. Comment s'appellent les habitants de ta ville ou de ton village? السكان كيفاش كيتسموا السكان ديال المدينه ديالك ولا ديال القريه ديالك. كل واحد غادي يكتب السميه ديال لا فيل ديالو وغادي يمشي يقلب على لي جونتيلي ديال ديك لا فيل. D'accord? Par exemple, أنا غندير لكم وجدة. D'accord? غندير لكم لا فيل ديالي وجدة و لي زابيتون ديال وجدة شنو كيتسماو؟ لي وجدي. D'accord? Les وجدي. Comment appelle-t-on les gens qui habitent en Angleterre? شنو كنسميو الناس اللي كيسكنوا في لانجلتير شنو كنسميوهم؟ لي زونغلي. كنسميوهم لي زونغلي. en Allemagne والسكان اللي كيسكنوا في ألمانيا شنو كنسميوهم؟ لي زالمون. les Allemands. D'accord? En Mauritanie السكان ديال موريتانيا شنو كنسميوهم؟ les Mauritaniens. les Mauritaniens. les Mauritaniens. Mauritaniens. Quel est le nom des habitants de Fès? السكان اللي كيسكنوا في فاس شنو كنسميوهم؟ les Fessiens. les Fessiens. الفاسة الفاسيين. les Fessiens. صافي هنا كنديرو اس ديال بلوريال حقاش قالك لي زابيتون. صافي حتى هنايا لي جون دونك كلهم في البلوريال. Quel est le nom d'un habitant de l'Australie? شنو كنسميو لهداك اللي كيسكن في استراليا؟ شنو كنسميوه؟ ان اوستراليان. هنا طالبيننا غير ان هابيتون دونك غنديروه في سينغولير. غنديرو ان اوستراليان. وديما كنبداو بالماجيسكول. صافي لحقاش هاد لي جونتيلي il désigne une personne ولا un peuple. صافي les australiens ou bien un australien اي واحد. صافي هادي ا ماجيسكول جاتني بحال هكا. صافي un australien. De quel pays provient chacun des habitants? يعني دابا عطينا لي جونتيلي حنا غادي نشوفوا البلد ديالهم. صافي ان سويدوا يعني سويدي يعني جاي ولا كيسكن في السويد يعني لا سويد. البلد ديالو هي لا سويد. ان اسبانيول فين كيكون ان اسباني. اسبانيا. ان سود افريكان يعني شي واحد اللي في يعني كيسكن في جنوب افريقيا شنو كنقولوا له؟ يعني البلد ديالو سميتو لافريك دو سود. l'Afrique du Sud. Ça fait? Je m'évalue. Trouve un gentilé avec chacun des suffixes suivants. عطينا لي suffixes وحنا غنقلبوا على gentilé بهاد السوفيكس هذا. Par exemple, un Casablancais. شتي عندها AIS. Une Casablancaise في الفيمينا. كازاوي كازاوية يعني كيسكن في الدار البيضاء. بيضاوي بيضاوية. صافي ان كازابلانكي اون كازابلانكيز. دابا حنا غنديرو ان اكزامبل اللي فيه اي ولا او از. باغ اكزامبل غادي نديرو ان مارسيي.
un Marseillais. Marseillais. الفيمينان ديالها une Marseillaise. يعني اللي كتسكن في مارسي. Marseillaise. صافي. was. طنجيروا. نديرو ان طنجيروا. شي واحد اللي كيعيش في طنجة، كيسكن في طنجة كنسميوه ان طنجيروا. الفيمينان ديالو اون طنجيرواز. داكوغ. ان و ان بحال ماروكان ماروكان، ولا افريكان افريكان. صافي. اللي بغيتو ديروها، ديرو ان افريكان. une africaine. دابا suffix ien et ien. par exemple غنديرو un italien. Italie. un italien. une italienne féminin. 2 N E. Ça fait. Indique le nom des lieux dont sont dérivés les gentilés que tu as donnés. دابا هاد لي جونتيلي اللي لقينا غادي نعطيو البلد ديالهم، الاماكن ديالهم. بحال دابا ان مارسيي، شنو هو البلد ديال ان مارسيي؟ هو مارسي. مارسي. صافي. هادي طنجيروا طنجيرواز طنجي. طنجة. طنجي. ان افريكان اون افريكان، شنو هي؟ لافريك. افريقيا. ايطاليان ايطاليان، المكان ديالهم هو ليطالي. ايطاليا. صافي. نقراو هاد بواطا اوتي. با فاسيل يعني ليس سهلا. les habitants de Ouarzazate sont des Ouarzazi. ceux de Sidi Qassem sont des Qassemi. et ceux de Taroudant sont les Roudani. زعما قال لك هادشي ماشي ساهل، يعني صعيب باش تلقى، يعني كاينين بعض الاماكن ولا بعض لي جونتيلي يعني كيكون يعني الاسم ديال لي جونتيلي مختلف تماما على لو بيي ولا على لو ليو. بحال مثلا هنا تارودانت، شتي كي كترجع روداني يعني تبدلت تماما. يعني كيقول لك هاد باش تلقى لي جونتيلي دان بيي يعني سي با فاسيل. en France يعني في فرنسا il existe de nombreux gentilés amusants. يعني في فرنسا كاين بزاف ديال هاد لي جونتيلي اللي شويه كيضحكوا amusant. ainsi les habitants de Saint-Brieuc يعني les habitants de Saint-Brieuc en Bretagne sont les Briouchins. شي كي يعني السميه ديالهم بحال شويه كتضحك les Briouchins. ceux de Fontainebleau هي واحد ليل دو فرانس، واحد الجزيره في فرنسا. هاد فونتين بلو لا بلو سان شنو كيسميوهم؟ سان لي بيليفونتان. et ceux du quartier du Saint-Germain-des-Prés à Paris sont les germano-pratins. شي السميات ديالهم مختلفه تماما وشويه معقده. صافي. يعني داكشي علاش قالك با فاسيل يعني ماشي ساهل، يعني باش تلقى تلقى لي جونتيلي دان ليو يعني فاسيلمون. يعني كاينين شي وحدين اللي باينين بحال هادو اللي ديجا شفنا، اللي بحال الالماني لي زالمون الاسباني اسبانيول وهادشي. يعني كاينين اللي ساهلين وكاينين شي وحدين اللي صعابين ما تقدرش تلقاهم. صافي بهكا مي شيغ زيليف نكونوا سالينا لا باج ديالنا 25. على بروشين سيونس ان شاء الله.